شغال في مجال الكول سنتر او في مجال خدمه العملاء، يبقى لازم تكون عارف ان في 5 خطوات اساسيه. لو انت طبقتهم صح في كل المكالمات اللي بتتم ما بينك وبين العميل، اقدر اقول لك مبروك، انت كده عملت مكالمه احترافيه لا غبار عليها. بالاضافه كمان انها هتكون بدايه قويه ليك للنجاح في المجال. عشان كده لو مهتم وحابب تعرف تفاصيل اكتر، شوف الفيديو ده للنهايه. نروح نشوف الانترو ونرجع مع بعض مره تانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية وأول فيديو لينا في السنة الجديدة. إن شاء الله تكون بداية قوية بدعمكم وتشجيعكم وتفاعلكم مع الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. فيديو النهاردة مش بس مخصص للمبتدئين اللي لسه داخلين المجال جديد وحابين يبدأوا بداية قوية، ولكن في نفس الوقت هو مخصص لإخواتنا اللي شغالين في المجال بقالهم فترة عشان يقدروا يقيموا نفسهم ويصححوا من أخطائهم لو موجودة. فيديو النهاردة هنتكلم فيه عن أهم 5 خطوات أساسية لا تخلو منهم أي مكالمة بتتم ما بين موظف الكول سنتر وما بين العميل. عشان كده بما إنك واحد شغال في المجال، لازم تكون عارفهم بشكل كويس جدا، وكمان لأنه تطبيقك ليهم بالشكل السليم بيساعدك بشكل كبير إنك تعمل مكالمة احترافية، وكمان بتخلي العميل بينهي المكالمة وهو راضي عن المكالمة اللي تمت ما بينك وما بينه، وكمان عن الشركة اللي أنت شغال فيها. فيجي واحد ويسألني يقول لي طب عشان أعمل الخطوات دي بشكل سليم أنا أعمل إيه؟ فأنا أقول له زي فناننا الكبير غسان مطر: اعمل الصح. اعمل الصح. يعني اعمل ايه؟ اعمل الصح. انا سمعتك، اعمل ايه بقى؟ اعمل الصح. وعشان تعمل الصح لازم تكون مركز ومصحصح في حلقتنا النهارده بشكل كامل. عشان كده يا صديقي روح هات مشروبك اللي بتحبه، سواء كان شايك او نسكافيهك، وتعالوا من غير كلام كتير ندخل في التفاصيل ونشوف خطواتنا الرئيسيه في حلقتنا النهارده. واول خطوه في حلقتنا النهارده وهي الجريتنج او التحيه. وهيكون هنا لنا وقفه وهيكون لها النصيب الاكبر في حلقتنا النهارده، لان الجريتنج هو الانطباع الاول للعميل. لان الجريتنج هو اللي هيمهد لك باقي المكالمه ويخلي العميل يتجاوب معاك، لان الجريتنج هو الباور اللي هتشحن بيه باقي المكالمه. عشان كده لازم تتقنها بشكل سليم جدا. والمتعارف عليه ان الجريتنج شيء اساسي في اي شركه من شركات الكول سنتر اللي حضرتك هتشتغل فيها. والجريتنج بتكون صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي حضرتك بتستقبل فيه المكالمه. صباح الخير بتكون من الساعه 12 منتصف الليل لحد الساعه 12 ظهرا، ومساء الخير بتكون العكس، بتكون من الساعه 12 ظهرا لحد الساعة 12 منتصف الليل، وبيكون فيه من 10 ل 15 دقيقة قبل الساعة 12 أو بعدها، على أساس لو حضرتك غلطت وأنت بتقول الجريتنج ما تتحسبش عليك ككواليتي. والمتعارف عليه إنك بعد ما بتقول سواء صباح الخير أو مساء الخير، إنك بتبتدي تقول اسم الشركة اللي حضرتك شغال فيها، وكمان اسمك الأول أو الاسم الثنائي على حسب التعليمات في الشركة اللي حضرتك شغال فيها. يعني بمعنى أصح ممكن نقول صباح الخير رضوانيات عمرو مع حضرتك. وعشان تقولها صح لها طريقة معينة. أول حاجة لازم تكون قاعد وظهرك مفروض على الكرسي. تاني حاجة لازم تكون بتقولها بباور ويكون في سمايل على وشك. وتالت حاجة لازم تكون مركز في الكمبيوتر أو الشاشة اللي قدامك، وتكون بعيد جدا عن أي حاجة ممكن تشتت انتباهك وأنت بتقول الجريتنج مع العميل. وعشان تقدر تحقق المعادلة بشكل سليم وتطلع بالجريتنج كويسة تقدر تعبر عنك وعن شخصيتك وعن الشركة اللي حضرتك شغال فيها، لازم تمارسها عدة مرات عشان توصل للطريقة المظبوطة. وعشان تعمل ممارسة للجريتنج وتطلع بشكل كويس، أول حاجة لازم تسجل الجريتنج بصوتك على تليفونك أو على أي وسيلة تسجيل تانية. تاني حاجة محتاج إنك تسمعها كتير جدا وتقيمها وتغير منها لو فيها أي مشاكل. تالت حاجة هو حضرتك هتعمل ريبيت ليها أو تكررها أكتر من مرة لحد ما تيجي على مسامعك أنت وكعميل تقدر تتقبلها. وآخر حاجة هو إنك هتروح تطبق ده في مكالمة مع العميل عشان توصل للطريقة المطلوبة وتشوف كمان تأثيرها والانطباع الأول عند العميل هيكون عامل إزاي. عشان كده نصيحة شخصية مني ليك: اهتم بالجريتنج بشكل كبير جدا في أي مكالمة بتتم ما بينك وما بين العميل اللي بيستقبل منه المكالمة، لأن الجريتنج لها التأثير الكبير على المكالمة واللي هتساعدك انت كموظف بشكل كبير جدا انك تكون هادي وترد على استفسار العميل. وكمان هي الشيء اللي هيميزك ما بينك وما بين اي موظف تاني ممكن بيقول الجريتنج بشكل عادي جدا. وتاني خطوة في حلقتنا النهاردة هي الكونتنت اوف ذا كول. يعني بمعنى اصح بعد ما حضرتك بتقول الجريتنج للعميل وترحب بيه، بتبتدي تعرف هو بيكلمك ليه. ولازم تكون عارف ان العميل بيتصل بيك لثلاث اسباب رئيسية. اول حاجه ان بيكون عنده استفسار عن حاجه معينه حابب يعرفها بتفاصيل اكتر، او ان بيكون عنده ريكويست محتاج انه ينفذه.
سواء ان هو عاوز يعمل ابجريد او داون جريد، حابب يغير مثلا خطة اسعاره لحاجة تانية، او ان عنده شكوى. الشكوى دي سواء من موظف تاني، من المنتج او الخدمة اللي واخدها من شركتك. عشان كده انت محتاج انك تسمع العميل بشكل كويس جدا. تسمع عشان تفهم وتقدر تقيم المكالمة وتقدر تحدد السبب من اتصال العميل. عشان لو العميل بيكلمك على استفسار تقدر ترد عليه بالتفاصيل الكاملة لاستفساره، سواء بيستفسر عن منتج، عن خدمة، عن عرض. لو العميل بيكلمك عشان ريكويست فانت كده هتقدر تنفذ طلبه باحترافية على السيستم وتقدر تأكد ده من العميل. لو العميل بيكلمك على شكوى فانت تقدر تتعاطف مع مشكلته وتقدر تساعده في حلها وتعمل فولو اب ومتابعة معاه لحد ما تحل المشكلة وتتأكد منها. وده ياخدنا للخطوة الثالثة من حلقتنا النهاردة، وهي الهولد اند ترانسفير بروتوكول. وده باختصار هو كيفية استخدام خاصية الانتظار وتحويل المكالمات بشكل سليم. وده هنقسمه لجزئين. الجزء الأول الهولد، وده مش هنخوض فيه بتفاصيل لأن احنا كنا عملنا حلقة كاملة بخصوص الموضوع ده وهي كيفية استخدام الهولد بشكل سليم. هتلاقيها في صندوق الوصف تحت الفيديو، وكمان هتظهر لك في علامة الأي اللي فوق. أتمنى إنكم تشوفوه عشان تكمل بيه بقية الحلقة. والجزء الثاني هو تحويل المكالمات، ولازم تكون عارف بشكل كبير جدا انك معرض انك ممكن تستقبل مكالمة من العميل بطريق الخطأ وتكون مطالب انك تحوله لقسم او ادارة تانية. وعلشان تعمل ده صح، هو اولا لازم بتسمع العميل بشكل كويس جدا عشان تعرف هو محتاج ايه، وباحترافية هتقدر توضح له مش انت القسم المسؤول عن طلبه، وانك فعلا هتحوله لادارة تانية هي المسؤولة عن تنفيذ طلبه او حل مشكلته. تاني حاجة، لو انت هتحول العميل على شخص معين يفضل بشكل كبير جدا انك تقول للعميل على اسم الشخص المحول ليه. تالت حاجة، لو انت مضطر انك ترجع العميل للخدمة الصوتية مرة تانية عشان يوصل للإدارة المطلوبة، فلازم على حضرتك انك تقول له الخطوات اللي هيتبعها من الخدمة الصوتية عشان يوصل للعميل بشكل سليم ويتفادى انه يقع في الخطأ مرة تانية. ودي كانت الخطوة الثالثة من حلقتنا، وهي الهولد والترانسفير بروتوكول. والخطوه الرابعه في حلقتنا النهارده حاجه اسمها كونفيرم اكسترا اسيستنس. وده معناها انك حضرتك قبل انهاء المكالمه هو لازم تتاكد ان العميل ما عندوش اي استفسارات تانية. يعني بمعنى اصح، انت بعد ما بتخلص الاستفسار او طلب العميل الاساسي واللي كان سبب في المكالمه اساسا، لازم حضرتك بتسال العميل سؤال: هل حضرتك عندك اي استفسارات تانية او سؤال محتاج ان اجاوب حضرتك عليه؟ في اي حاجه مش واضحه محتاج ان اساعد حضرتك فيها؟ لو العميل سألك سؤال أو طلب منك حاجة تانية، أنت حضرتك مشكور إن حضرتك هتجاوبه على سؤاله وترد عليه بتفاصيل كاملة عن سؤاله أو استفساره. لو العميل قال لك لا أنا متشكر، هنا هياخدك للجزء الخامس من حلقتنا أو الخطوة الخامسة من حلقتنا النهاردة والأخيرة، وهي الكلوزنج، إنهاء المكالمة. بمعنى صح، هنا حضرتك هتقول للعميل: أنا سعيد جدا بمكالمة حضرتك، شكرا لاتصالك. وهنا بتضيف طبعا في النهاية اسم الشركة اللي حضرتك بتكون شغال فيها. وبهنا يكون وصلنا لخلاصة حلقتنا النهاردة واللي اتكلمنا فيها بالتفصيل عن أهم 5 خطوات أساسية لابد من حضرتك إنك تطبقهم في أي مكالمة بتتم ما بينك وما بين العميل عشان تعمل مكالمة احترافية. زي ما وضحنا، ال5 خطوات هم الجريتنج، تاني حاجة اسمها الكونتنت اوف ذا كول، تالت حاجة هي الهولد اند ترانسفير بروتوكول، ورابع حاجة اسمها كونفيرم اكسترا اسيستنس، وخامس حاجة هي الكلوزنج او انهاء المكالمة. عشان كده يا صديقي، لو انت وصلت معايا للحظة دي فخليني اقول لك شكرا ليك على متابعتك ليا. ومحتاج من حضرتك انك تدعمنا اكتر، سواء بلايك او شير للفيديو ده مع اي حد من اصحابك او اصدقائك اللي انت محتاج انهم كمان يستفادوا او المعلومة دي انت شايف انها مهمة ليهم. وكمان لو انت عندك اي استفسار او طلب او سؤال، ما تترددش واكتبه لي في التعليقات تحت الفيديو، وتأكد ان انا هرد عليك ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. وهنا لو حضرتك عاوز كمان تنضم لعائلتنا وتكون واحد مننا، انزل دلوقتي سجل اشتراك تحت الفيديو وفعل الجرس على اشعارات الكل عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد هنقدمه ان شاء الله. استنوني في الحلقة اللي جاية وفيديو جديد ومعلومة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.